بغيت اخويا غير نخدم باش نرد لها غير شوية من داكشي اللي دارت عليا. دابا يسهل الله. السلام عليكم. مهمتي، مالك لا التعطيله؟ ياك لاباس؟ مالك انت وليدي؟ ياك لاباس؟ مالك؟ اش عندك؟ ما مالي والو مهمتي، ما كاين والو والو. واش هاد الحالة وليدي؟ وانا وليدي تعطلت اليوم، داتنا واحد المرة من الموقف، حنا اربعة ديال العيالات مشينا وليدي خدمنا عده واحد الفيلا وليدي، اش غنقول لك، ويحرك فيها العود. وطلبتها وليدي، قلت على وعسى دوي مع راجلها يلقى لك شي خديمه. مهمتي عييت انا والله الا عييت، بارك هذا الله. واش غدير وليدي؟ وراه ماشي انت الاول ولا الاخر. وقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وليدي هاك، سير وليدي شرب شي قهوة الله يرضي عليك. الله يرضي. خليها معها بلاش امي يمشي. شرب وليدي قهوة الله يرضي عليك تنطيب.